على ضفاف بحيره الحافله تسير ببطء والراكبون يتمتعون بجمال المناظر الطبيعيه وهم يسرحون نظرهم الى اقصى ما يستطيعون رؤيته انهم يحسون بمتعه ما بعدها متعه وهم يرون كل شيء في ابهى صوره بعدما يقارب الساعه من السير توقفت الحافله عندما ترجلوا بدا بعضهم في تمطيط اجسامهم مثل هرره ووضع بعضهم يده على عينيه لحجب اشعه الشمس بداوا يخرجون امتعتهم وحقائبهم وادوات خاصه بالصيد فساروا نحو ضفه البحيره ثم وضعوا الامتعه ونصبوا خيمه بعد استراحه قصيره هب بعضهم استعدادا للسباحه والصيد بينما فضل اخرون ان يجلسوا وامامهم مائده عليها ماء وعصائر فواكه باردة أخرجوها من ثلاجتهم المحمولة. إنهم الآن قبالة البحيرة، يتأملون هذه المساحة المائية الكبيرة باندهاش. على سطح البحيرة المتماوج، الذي تحركه ريح خفيفة، كان بعضهم يسبح وبعضهم على قوارب راسيه يجرب حظه في اصطياد السمك بينما كان الجالسون قرب ضفه البحيره يرقبون حافله تنزل فوجا من السياح الاجانب الذين قصدوا البحيره من اجل الاستمتاع بطبيعه بلادنا الخلابه